الخير هل علينا، حقق يا ربي أمانينا، وأحبابنا منتظرينا عالسفرة مجتمعين. كل عام وانتم بسعادة وتقبل الله العبادة، لمتنا تحلم بسيادة، رمضان كريم. صباح النور، صباح الخير، صباح الحب، bonjour، bonsoir، bonne nuit. البنات توحشتكم بزاف وني باينة فرحانة malgré راه مكملني رمضان، بصح بغيت نقول لكم بارك الله فيكم كاع الناس اللي راهم يبعثوا لي les commentaires وعجبهم les vidéos اللي نحطهم في اليوتيوب، والناس اللي يسقسيو عليا في فيسبوك ولا في الانستغرام يرسلوا لي في ال privé ونعجبهم، نقول لكم merci beaucoup. والله هدرتكم و les messages نتاعكم يفرحوني بزاف بزاف. بارك الله فيكم، ربي يخليكم ليا ان شاء الله، وربي يوفي لكم كاع ما راكم تتمناو. Surtout صح الجزائريين راهم باينين، ومغرب وتونس، وهذا ما كان. الناس بزاف بنات راهم يرسلوا لي ويقولوا لي بينا ديري لنا يوميات نتاعك تاع النهار، كيفاش طيبي، كيفاش كتفوتي مع رمضان، شحال كطيبي الفطور. انا صح نقدر في رمضان ندير لكم يوميات تاع كيفاش راني فوت نهاري، اصلا نهاري بسيط جدا بلكي اقل من بسيط. بصح ما عنديش problème ندير لكم كيفاش راهي فوت نهاري. واسم هي في الشهر في الفطور ما نقدش ندير parce que déjà ندخل الصباح نخدم، نكمل حتى العشية ونولي للدار peut-être مع 9 8:30، نكون متوحشه البنات، وفطوري العشاتي تكون واجدة parce que عندي خدامه في الدار اللي تقابل لي البنات. هذه حالة الغربة اللي الناس ما يقد اللي والديهم ما يكبدوا لهمش ماشي معاهم. فايدة ولا حاصل، c'est pour ça ما نقدش ندير لكم في شهر الفطور، parce que مش شهر الفطور هما يقولوا لي ديري لنا فيديو في الدار، ديري لنا اليوميات في الدار، ما نقدش ندير لكم بزاف. بصح رمضان ما حدني قاعدة في الدار ندير لكم اول فيديو ليا في هذا الشهر تاع رمضان، ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا. واسم تاني بغيت نقول لكم الناس اللي راهم يقولوا لي باللي هضري باللهجة تاعك وهذيك الفيديوهات القدام، هذوك الفيديوهات القدام انا يا المشتركين الاولى اللي كانوا عندي اغلبيتهم سعوديين وامارات وهاد الصوالح اللي نخدم معاهم. C'est pour ça كنت باغي اصلا هاد القناة نتاعي انا ما درتهاش اليوميات بزاف، راني دايرتها باش الناس تستفاد منها وين يروحوا وين يبغيو يحوسوا في اسطنبول هاد الصوالح والعقارات والصوالح تاع l'esthétique والعلاج وهاد الصوالح. C'est pour ça كنت دايرتها لهم ليهم. بعد ما قديتش نكمل بهذيك اللهجة، والله ça fait catastrophe وحاجه نحوس عليها باللهجة نتاعها ونبقى نخمم واسم نقول. ومن بعد لقيت بزاف الناس يعلقوا لي هضري بلهجتك خير، كي اللي داروا لي ال courage وبارك الله فيهم. يوم بعد قلت هاي بغاو يفهموا يفهموني، ما بغاوش يفهموني يسيو يفهموني كما حنا نفهموا كاع اللغات السوريين ونفهموا المصريين نفهموا كاع الناس. ودروك déjà يزعقوا عليا كي نقول لكم هذيك حاجة تهبل، يعيطوا لي يقولوا لي تهبل ما فهمنا والو. المهم حاجة تاع الخدمة ولا حاجة تاع بلاصة يعيطوا لي نولي نفهمهم بالطريقة الزاوجه. C'est pour ça كنت نهضر بصح كما قال لك ما كنتش لاقيه راحتي كثر، تعيات تعيات وتحية اللهجة نتاعنا. المهم غادي نوض ونشوفوا مع بعض واش غادي ندير اليوم، ماني مديسيديا والو الفطور، وغادي نشوف هاد النهار كيفاش غادي يكمل. ان شاء الله بقاو معنا، ان شاء الله غادي يفوت على خير، ان شاء الله غادي يكمل هاد النهار وحنا نصومو هنايا 17 ساعة. بقاو معايا البنات. اول شي راح نشوف البنات واش راهم يديروا، normalement راهم عاد راقدين. شغل مسكينه الكبيرة عندها ركضها خفيف بزاف، ان شاء الله كي ندخل ما غاديش تفيق. شكون اللي ناض؟ هما ناضو مرقات، راه نايضه فرحانة ويا عمر يا دوكا. يا مرة لابسه وناضت وراها ماشية لل parc، ماشية تلعب. كي مشيت تلعبي؟ بوسيني، لا منا بوسيني انايا، بوسيني راكي خارجه. لا منا بوسيني، منا بوسيني، بوسيني انا، ما تبوسيش كاميرا، بوسيني انا. Bye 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 يا بيامر، ديري bye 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 bye. Tamam git git çabuk. يا روحي دوك يتبلع عليك اسانسير. دوك رايحة نشوف واش غادي ندير الفطور. كوزينتي، شفتو كوزينه؟ باقي لي غير الفرماج وباقي les. côtelettes ثاني نقليهم. هذه كي تقرب 8 قل 4 نقليهم. دروك واش نمشي ندير؟ دوكا رايحة ندير فيه فروماج. ال plat تاعي دوكا راه واجد، غادي نشوفوه كيفاش يخرج. انا العميره تاعي واش ما تاكل؟ تاكل الروز، تموت على كيفها كيباها، تموت على الروز، تموت. انا كاع ما ناكلهاش. واش كي تاكلي يا عمر؟ واش كي تاكلي الروز؟ قولي لهم اني ناكل الروز. ياكلي ماما، كلي كلي كلي، غدي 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 يا ماما، كلي كلي. صاي فهموكي، قالوا لك صحابك يا عمر. يا كلي. صحتك، برافو، بوسيهم، صحتك. مسكينه كي تقردت ولا تاكل باليسرى شوية، رجعوا على اليمنى. دوكاني كملت كاع صوالحي وراه باقي لي غير صوالح تاع القلي، وما باقيلاش بزاف باش يأذن، واحد ربع ساعة ولا نص ساعة من قبل maximum نقلي الصوالح اللي راهم عندي. وال four مازال ما خرج، كي يخرج راني نوريه لكم. اليف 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 اليف، قولوا لهم اني عطشانة، اني عطشانة. فوق يأذن، فوق يأذن، خبزه هذه خبزه، فوق يأذن، فوق يأذن. قولي ابله. الزوال، وان شاء الله يرزق كاع الغاشي ان شاء الله. وصحة فطوركم. هذا هو نهاري، ونستنى بفارغ الصبر فوق. ناشف، اني عطشانة عطشانة، ماني جيعانة قد ماني عطشانة. هياتي ديرهم باي باي، ديرهم باي باي. عمر هي تاني راه ماشية ترقد وراها واجدة. بابا بابا باي باي، قولي لهم باي باي. بابا بوسيهم، ديري لهم باي باي، قولوا راني ماشية نرقد. يا عمر قول لهم راني ماشية نرقد. بابا عمر باي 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 باي، ديريهم bisou، ديريهم bisou. يلا باي باي. ماشي، بغيت نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم، وهذا هو نهاري، وان شاء الله يكون عجبكم نهاري. وحاجة ما كانتش حاجة اجمل حاجة في هذه الدنيا كما الماء. انا اللي يشربوا الماء بزاف، 2 لتر و2 لتر ونص في النهار normal، c'est pour ça الماء ياثر فيا بزاف في النهار، نعطش بزاف. وهذا ما كان تاع ما تشرب jus ولا كوكا ولا ما كانش حاجة ولا الشاي، ما كانش حاجة تعوض الماء ابدا في الدنيا. الحمد لله على نعمه الماء. بغيت نقول لكم تصبحوا بخير، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وتهلاو في روحكم، نتلاقاو في ساعات الخير. البنات كاع رقدتهم، وهذا ما كان، غادي نريح انا. وبغيت نقول لكم البنات، راني دايرة مسابقة الاولى تاع رمضان، دايرتها في الانستغرام في la photo التالية تاعي، غادي نكتب لكم الانستغرام تاعي، اللي تبغي تشارك مرحبا بها، وحظ موفق للجميع. باي باي.